للكريسماس. ما تنسوا تحطوا like، share و subscribe. Let's go. Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم الفيديو حيكون مثل ما مريم قالت، بدنا نفتح الهدايا مع بعض، ومش كل الهدايا هدول لمريم، في هدايا لكل العائلة، لكل العائلة هديناهم لبعض، و ايه وفي هدايا اجونا من برا كمان. تمام، يلا خلينا نبلش. يلا. بلشي باول هديه. اليوم راح خلي مريم هي تفتح الهدايا اليوم. تمام؟ هاي لاخواتي. هاي اول هديه مريم فتحتها، هاي لاخواتها البنات. طبعا ملكية. تمام، اول هديه. خلينا نشوف ثاني هديه. باربي. هو ما حدا لحق يغلفهم او شيء. هاي لمريم باربي. تمام، هو حطي الكيس قدامك بعدين افتحيها. هاي ليس شعار لاخواتي كمان. يلا. ياك توسع وحبيت. حلو هاي. هاي من ورا بيقولوا لكم فيكوا تفكوها وتعملوها مرة ثانية. إيه. هاي مدام بطاطا. هاي من ماما لمريم. وهاي لأخي. لا هدول مش لإلي. شوف. هدول جبت للغرفة البنات لأخواتي، هدول مشان يشغلوا الأضوية و هيك ديكور للبيت. هاي مع هاي النجمة بتضوي كمان. إيه، أصفر. إيه، من ورا star. بتشوفوا. إيه. فينا نعلقها بغرفتنا. في هذا كمان جبت ال lines، شو بسموها، LED lights strip. Yeah, that turns on. هذول خلينا نحطهم على جنب. اوه هاي ابوي جاب لي اياها، شايفين؟ هاي لعبة شطرنج مشان كل العائلة نلعبها مع بعض، كل اثنين سوا. Okay. تمام افتحيهم. اوه هاي احلى شيء لمريم. هاي شو بيسموها؟ الاحرف للطوق وهيك اشياء. ايه يعني في اشكال بتلزقوها بالاشياء. هاي لمريم. شو كمان؟ هاي كمان. هاي هدية خارج بيتنا، في حدا هداها لمريم. تمام؟ شوفوا. شكرا كثير. شكرا. هاي. شكرا كثير. خلينا اول شيء هذا الدبدوب امي جابت لي اياه، انا بحطه هيك على تختي هيك. ايه منظره. تمام. هاي baby. هاي baby لمريم. هاي من امي لإلي. افتح هاي. هاي كمان لاختك. شوفوا. وهاي والسشوار. هاي كمان لاختي. سشوار لاختي، هذول الكبار. وهاي مراية. هاي مراية مع ضوء بتجي على شكل سماعة، كمان لاخواتي البنات بدنا نظبط غرفتهم. وهي كمان كأنه متلبس، لأنه لا شوف هون بتضوي كمان. هاي مراية للمكياج. ايه بس هاي صغيرة. بتضوي كمان. ايه كمان بتضوي. لا مو هيك. هذا رحنا على Old Navy، جبنا شوية ثياب لمريم، كمان هدايا يعني بينحسب، جبناهم على الكريسماس. هالبلوزة شايفين لمريم، فرجيهم. في فستان كمان بيجي مثل افرول لمريم، ها افرول، فرجيهم انت واقفة، شوفوا. هاي كأنه ناعم شوي. في كمان مريم ناقصها جرابات، كمان جبنا جرابات. هاي رفيقي جاب لي اياها لما عملنا Secret Santa بالمدرسة، جاب لي اياها رفيقي. هاي شو اسمها، مين جاب؟ انا جبت للولو لنيكول، اخواتي يعني الكبار. جبت هاي لانه هن بحبوا اشياء يحطوهم على التخت وهيك يعني. وهذا كمان يعني كله اشياء هيك كريسماس وهيك، انا بحب هيك اشياء. وهي تبع المكياج تبع اخواتي. شوف جوا هون عندك اشياء، وفي سشوار ثاني. هاي السشوار كمان لاختي الثانية عشان ما يتخانقوا. طيب خلص. باربي. هاي البنت عندها تليفون وبوت وسماعات. هاي مين جاب لك؟ هاي نيكول جابت لك. ايه هاي شوف دبدوب، يعني بنت اكيد بنت يعني. في هاي من مريومة للولو. هاي كمان لعبة كمان لمريم. أكثر شيء اجى هدايا لمريم أكثر شيء. يعني في هدول الهدايا مخبيين جوا. في هاي كمان مونوبولي. آخر هديتين، خلينا نفتح أول شيء هاي. هاي كمان لمريومة. ايه. شوفوا فرجينا. شو آخر هدية، آخر هدية علبة التلوين. وهون وصلنا لنهاية الفيديو. وما تنسوا تحطوا like، share، subscribe. Bye bye. Bye.